قال واضربوا بدف وجلوه في المسجد. يمكن عقد النقاح في المسجد، ولكن يجب أن نعلم أن الحديث الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم وجلوه في المساجد كان في زمن المبارك، حيث كان المساجد آنذاك تعتبر المحكمة، البرلمان، الأمانة العامة، الوزارة، وكذلك مكان العبادة. وفي ذلك الزمان كان غالبية الصحابة المهاجرين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين يعانون بقلة الترتيبات السكنية، ولذلك كان يتم تنظيم عقود النقاح في المساجد لأولئك الذين يأتون من أماكن البعيدة. وعندما تمكن الصحابة من ترتيب مساكنهم الخاصة بدأوا يعقدون في مجالس النكاح في منازلهم. لذا لا توجد رواية تشير إلى أن أحد الصحابة ترك منزله لعقد مجلس النكاح في المسجد، لا. وعلى العكس لم ينظم أحد من الصحابة ومن التابعين مجالس النكاح في المسجد دون عذر، بل عقدوها في المنازل في البيوت. لذا من الأفضل عقد مجالس النكاح في المنازل أو في البيوت.